بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لي الشرف أن أتقاسم معكم هذه المعلومات المتواضعة حول برنامج جيوجبرا الذي يعتبر من أقوى البرامج الرياضية في إطار دورة تكوينية في تعلم أساسيات هذا البرنامج. الدورة بعنوان ديبيتي افيك جيوجبرا. الحصة الأولى من هذه الدورة هي نكتشف جيوجبرا، اكتشاف جيوجبرا. إذن ما هو جيوجبرا؟ هو برنامج مجاني يشتغل على عدة منصات إلكترونية: الويندوز، الماكنتوش، لينكس، الهاتف النقال يعني أندرويد، وهو مجاني في إطار تربوي تعليمي لا تجاري. هذه الوظيفة التقنية لهذا البرنامج. بالنسبة للوظائف ديالو، فهو جيوجبرا هو يعتبر أداة ديداكتيكية قوية بالنسبة لأساتذة الرياضيات في جميع المستويات، سواء كان ابتدائي ولا إعدادي ولا تأهيلي، في بناء المفاهيم الرياضية أو بناء الدرس أو حتى حل بعض التمارين. ويعتبر أيضا مرجعا بالنسبة للتلميذ كأداة تساعده على الفهم وتقوية المعارف وحل بعض التمارين والمسائل المستعصية وخاصة في الهندسة. ويستعمل أيضا من طرف أساتذة الفيزياء في إنشاء أشكال ومنحنيات متحركة مثل لي زوند، لي زوسيلاسيون، إتسيتيرا. البرنامج يمكن الاشتغال عليه في أونلاين، يعني مباشرة أونلاين، أو تحميله على الحاسوب. بالنسبة للهاتف النقال يمكن تحميله بواسطة البلاي ستور. إذن غادي نشوفوا طريقة التحميل ديال هذا البرنامج. غادي نشوفوا نمشيو لجوجل نديروا لا ريشيرش. إذن في جوجل نمشيو لمكان البحث أو لا زون دو ريشيرش، نكتبوا جيوجبرا، لونسيو لا ريشيرش. كما كتلاحظوا البحث كيعطينا السيت اوفيسيال تاع جيوجبرا. اذن هذا هو الموقع الرسمي ديال جيوجبرا. كليكيو عليه، نمشيو مباشره للتيليشارجمون دابليكاسيون. اذن غادي نلقاو هنا مجموعه ديال لي زابليكاسيون خاصه بجيوجبرا. عندنا بالنسبه للجيوجبرا اللي عندنا به يعني في هذه الدوره التكوينيه هو اما لا فيرسيون 5 يعني الاصدار الخامس ولا الاصدار السادس. بزاف ديال الاخوان مازال كيخدموا بالاصدار الخامس وهو اصدار قوي جدا، الا ان الاصدار السادس فيه بعض الاضافات اللي هي بسيطه، ولكن يمكن العمل اما بالاصدار الخامس او بالاصدار السادس. اذا غادي نحاولوا بما ان هذا الاصدار السادس هو الجديد، اذا نحاولوا نخدموا به. اذا نديروا تيليشارجي على ما اذا غادي نستناو حتى تيليشارجا. اذا نمشيو للمكان ديال التيليشارجمون عندنا، وغادي نلقاو جيوجبرا. اون فوا غادي نكليكيو عليه دو فوا، فما كيتانسالا اوتوماتيكمون، يعني كيتيكزيكوتا البرنامج وكيعطينا فوالا ليكون ديالو في البيرو. ليكون ديال جيوجبرا هو هذا. اذا كيتيكزيكوتا اوتوماتيكمون. هذه الواجهه الاساسيه ديال البرنامج ديال جيوجبرا. اذا كما كتلاحظوا هنايا عندنا يمكننا نقسموا هذه الواجهه الى 4 مناطق، لي 4 فناتر. اذا كاين هنايا لا فناتر دو ترافاي، فيناتر اللي غادي نرسموا عليها الاشكال الهندسيه ديالنا، لي زوفجي كلهم غادي يكونوا في هذا لافاي دو. اذا كما كتلاحظوا هنايا فهي عندنا كاين اون غري وكاين ان روبير اورتونورمي. دونك الا بغينا مثلا نكاشيو هاد لا غري فيكفي نديرو لو بوطون دروا ونديكوشيو غري، وإلا بغينا نخفيو مثلا لي زاكس يكفي نديرو بوطون دروا ونخفيو لي زاكس. إذا بما أن غادي نحتاجهم، إذا غادي نفهم افيش. بالنسبة لا زون دو ترافاي هي هذه لافيش جيومتري ديناميك. كاين هنا لي زوتي دو ترافاي، أدوات ديال جيوجبرا. هنايا لا بار دوتي كما كتلاحظوا هنايا مجموعه ديال الادوات. فمثلا عندنا هنايا بالنسبه لو بوان يعني لي بوان، فاون فوا كنكليكيو هنايا في الجنب هنايا اليمين فكيعطيني واحد المجموعه ديال الادوات الاخرى
اللي مماثله لهذا البوان هنا. مثلا بوان سور ان اوبجي لي انترسيكسيون ميليو او سونتر اكسيتيرا. نمشيو مثلا هنا بالنسبه لي دروات، هنا كيعطينا لا دروات باسون بار دو بوان، كيعطيني مجموعه ديال الادوات الاخرى. هنا مثلا رسم يعني اون دروات بيربونديكولار ولا باراليل ولا ميدياتريسيس لا طونجونت اكسيتيرا، كيعطيني مجموعه ديال الخيارات. هنا بالنسبه للرسم ديال لي بوليغون، الاشكال الهندسيه مثل الكاري، ريكتونغل، ان بوليغون كيلكونك. هنا بالنسبه لو سيركل، دونك عندنا سيركل يمكننا نرسمو ايضا الارك دو سيركل ولا سيكتور سيركولار. هنايا كاين لي كونيك، لي ليبس، لي بيربول، لي بارابول اكسيتيرا. هنا خاصه بلي زونغل، ديستونس لير لا بونت اكسيتيرا. هنا لي ترانسفورماسيون دون لو بلون، التحويلات العاديه ديال المستوى، سيميتري اكسيال، سيميتري سنترال، روتاسيون موتيسي. كيلكو كوموند كتعلق بلي زوبجي هنايا مثل الكورسور غادي نشوفوه فيما بعد. بالنسبه لانسيري ان تكست ولا اون ايماج ولا انسيري ان بوطون بواد دو سيليكسيون ان شون دو تكست. هنايا خاص ب لا فeuille دو ترافاي، déplacer le graphique, le zoom, afficher, cacher l'objet, afficher, cacher l'étiquette chez objet, copier le style graphique d'un objet vers un autre, effacer. Donc هذه لا بار دو سي. دونك نمشيو هنا لا بار دو او لا زون دو سيزي. لا زون دو سيزي سي تري امبورطون. هنا يمكننا نكتبوا لي كوموند ديالنا هنايا، ويمكننا نرسموا كاع هاد لي زوبجي، يمكننا نرسموهم انطلاقا من هاد لا زون دو سيزي، وهي تري امبورطون في الجيوجبرا. غادي نشوفوا لوتيليتي ديالها. اون فوا تكليكي هنايا كيعطيك واحد لو كلافي هنايا، كلافي سي هذا هو لاجو. بالنسبه ليا لو بلو امبورطون في لا فيرسيون 6، كيعطيك واحد الكلافي اللي يمكن لك تكتب لي زيكسبرسيون ماتيماتيك سون بروبليم، مثلا تكتب اكس كاري ولا راسين دو اكس، ولا هاد لوبسيون اللي ما كايناش في لا فيرسيون 5. دونك بالنسبه الان ما غاديش نحتاجو هاد الكلافي، اذا غادي نبلعو. وكاين هاد لا فونيتر هادي اللي هي لا فونيتر دالجبر. لا فونيتر دالجبر يعني داكشي اللي كنرسموه هنايا في هاد لا فوي دو ترافاي لي زوبجي، كيعطينا المقابل ديالو تحليليا. يعني الا رسمنا نقطه كيعطيني الاحداثيات ديالها، الا رسمت مستقيم كيعطيني المعادله ديالو، الا رسمت مثلا دائره كيعطيني المعادله ديالها الى غير ذلك. اذا غادي نبداو بعض الامثله. مثلا نختاروا، مثلا بغينا نرسموا ان بوان، فوالا ان بوان فوالا ان بوان ا كيعطيني لي كوردوني ديالو. هنايا هذه هي لا فانيت دالجبر كيعطيني لي كوردوني ديالو، ولكن بغيت انا لو بوان ا يكون دو كوردوني مثلا 3 2 3 2. دونك يسوفي باش نكليكي عليه دو فوا كيعطيني واحد لا فانيتر فين نغير مثلا لي كوردوني ديالو، نكتب 3 2 فوالا اوكي. دونك كيعطيني 3 فوالا لي كوردوني. ويمكن لي هنايا نكليكي هنايا ونعوض لي كوردوني ديال فينيتر دالجبر ديناميك، يعني فيس فيرسا. يمكن لي نعوض هنا، يمكن لي نعوض هنا الى غير ذلك. اذا هذا لو بوان ا كيتسمى ان بوان ليبر. شنو معناتها ان بوان ليبر؟ الا كليكيت عليه وجريت فكيتلاحظوا بانه كيتحرك ولي كوردوني ديالو اون ميم طون كيتحركوا. دونك سي ان بوان ليبر. وبالنسبه لي بروبريتي، الا بغيت نغير المظهر ديال هذا لو بوان ا، عندي هنايا نمشي هنايا كيعطيني واحد المجموعه ديال الخيارات. هنا هذا القفل هذا يعني باش لو بوان ما يكونش ليب، يعني الا قفلت هنايا فكيولي ان اوبجي فيكس ما يمكنلكش تحركو. فوالا اذا غادي نخليوه ليب. هنا كيعطيني باش يمكن لي اما يمكن نافيشي مثلا لي كوردوني ديالو مع ليتيكيت هي ا، ولي كوردوني لا فالور هي هاد الاخر، ويمكن لي ندير غير لا فالور مثلا غير لي كوردوني، ويمكن ندير غير لا ليجوند، يعني لا ليجوند دو بوان ا.
وهنا يمكن لي هنايا نستعمل هاد الخيارات عندي بالنسبه للرسم ديال لو بوا. هنا يمكن لي نستعمل الكروا كما كنستعملوا، يمكن لي نستعمل مثلا هذه، يمكن لي نتحكم في السمك ديال هاد النقطه هذه الى غير ذلك. اذا حنا نخليوه بار ديفو هكا. بالنسبه للون بطبيعه الحال يمكن لي نختار اللون، اي لون بغيت باش نرسم هاد لو بوا. ايوا اذا بار ديفو كيكون ازرق. كيسالي اذا نوطه هنايا فوالا. بون غادي نمشي نرسم ان اوتر بوان، مثلا بي دو كوردوني 5 4 5 فوالا 5 فوالا 4. سينون الا ما جاش يعني لي كوردوني ديالو 5 4، فكما درنا بالنسبه لو بوان يمكن لي نبدل لي كوردوني ديالو انطلاقا من كليكي عليه دو فوا ولا في التغيير في لا فينيتر دار الجبر هنايا. اذا غادي نحاولوا نرسموا لا دروات ابي. لا دروات ابي نمشيو هنايا لي دروات. اذا لا دروات هنايا تلاحظوا بان لا دروات باسون بار دو بوان. لو بوان الاول هو ا، لو بوان الثاني هو بي. مباشره في لا فينيتر دار جبر كيعطيني الاسم ديالها سماها بار ديفو اف، وعندي موان اكس بلس واي تيكال موان زا، هي ليكواسيون كارتيزيان ديال هاد لا دروات. يمكن لي نغير من الشكل ديال هاد لا دروات هذه. نكليكي هنايا، يسيفي باش نكليكي هنايا بوتون دروا بروبريتي جينيرال على لوبجي هي هذه. يعني يمكنني نغير الاسم مثلا نسميه دي. يمكن لي نافيشي مثلا لو نون وليكواسيون كارتيزيان كما كتلاحظوا. يمكن نبدل لا كولور، مثلا نختار حمراء. لو ستيل يمكن نديرو اون بوانتيي، يمكن لي نديرو اون بوانتيي فوالا من يسالي هنايا كيعطيني دونك لا دروات ا بي. فوالا ليتيكيت ديالها هي ليكواسيون كارتيزيان موان اكس بلس واي تيكال موان زد. فوالا يمكن لي نرسم مثلا لا بيربونديكولار لهاد لا دروات ا بي باسون بار ا. دونك يكفي نكليكي هنايا. دونك لا بيربونديكولار باسون بار ان بوان بيربونديكولار اون دروات دوني. دونك غادي هاد لا دروات بيربونديكولار يباس بار ا، نكليكي في ا ونكليكي موراها على هاد لا دروات ا بي كيعطيني لا دروات. هاد لا دروات اللي كيعطيني مباشره ليكواسيون ديالها هي موان اكس موان واي تيكال موان 5. يمكن لي الرونومي هاد لا دروات. اذا يمكن لي نكليكي على لوبجي مثلا سيليكسيوني ونديرو بوتون دروا. ولكن واحد الملاحظه هنايا، قبل ما نكليكي على لوبجي ولا قبل ما نغير شي حاجه هنا في الاخر، خصني نتاكد من لا سيليكسيون ديال اللي عندي هنا. مثلا الا كليكيت في لو شون هنايا في لا فوي دو ترافاي، فكيعتبر بانني غادي نرسم واحد لا بيربونديكولار، وبالتالي من امر الامر يجب دائما الضغط على ايشاب على الكلافي ولا على هاد السهم هذا باش يمكن لي الان ندير بروبريتي على لوبجي وندير رونومي. مثلا رونومي نسميها مثلا ال 1 دروات ال 1 فوالا كونتري. لا دروات ال 1 هي هذه. يمكن لي مثلا كما هنايا نسيليكسيونيها ونغير اللون ديالها مثلا كما تشوفوا هنايا. فيمكن لي ناخذها مثلا بالازرق مثلا فوالا. عندي مجموعه ديال الخيارات. يمكن لي هنايا ندير لي بروبريتي عاوتاني نفس الشيء هنايا كما شفنا بالنسبه لو بوان. دونك هاد الدروات ديكواسيون موان اكس موان واي موان تيكال موان 5. يمكن لي نرسم لا باراليل باسون بار بي لهاد لا دروات ال 1. دونك نمشي دائما لي دروات هنايا كاين باراليل باسون بار ان بوان باراليل اون دروات دوني. دونك لا دروات il passe par B et parallèle à L1. دونك هي هاد لا دروات يعطيني مباشره الاسم بار ديفو هي اف، وليكواسيون ديالها موان اكس موان واي تيكال ا موان 9. توجور الفو قبل ما نوطا نسيليكسيوني باش نخدم على هاد لوبجي ضروري نوطا على ايشاب ولا نوطا على ايشاب باش تمشي لي لا سيليكسيون تمشي لي هنا باش يمكن لي مثلا نغير الاسم ديالها رونومي نسميها L2 مثلا لا دروات L2 فوالا لا دروات L2. ويمكن لي نغير نفس الشيء. يمكن لي نغير اللون إلسيتيرا. يمكن نافيشي في لا فوي دو ترافاي نافيشي ليكواسيون كارتيزيان إلسيتيرا. كاين واحد مثلا بغيت نافاسي هاد لا دروات ال. كاين فرق بين كاشي و افاسي. الا درت لها افاسي فكتمشي بشكل نهائي من الشكل. وإلا بغيت ندير لها كاشي يعني ما تبانش الشكل فوالا ما تبانش باش يكون الشكل واضح مثلا. ولكن ليكزيست توجور يعني في اي وقت بغيت نردها فنكليكي في هذا السيركل هذا فوالا ولا نكليكي على بوتون دروا في هذا نسيليكسيوني لوبجي ونديرو
افيشي لوبجي ولا حتى الا درت مثلا ديكوشي كيمشي وكنكليكي هنايا فوالا افيشي لوبجي فوالا. ونقطة أخرى أن هاد الأشكال اللي رسمناها لحد الآن يعني لا دروات أ بي ولا لي دروات ال 1 و ال 2 سون ديبوندون دو بوان أ. تلاحظوا إلا غيرت لو بوان أ كلشي كيتغير. لي دروات ال 1 ال 2 لي زيكواسيون مع ليكواسيون دو لا دروات دي إتسيتيرا. دونك كتلاحظوا بأن وإلا مشيت تا إيفاسيت لو بوان أ إلا درت له مثلا بوتون دروا إيفاسي يعني مشى راه كلشي غادي كاع داكشي اللي الأشكال لي زوبجي اللي كانوا ديبوندون دي بوان أ غادي يمشيو. دونك غادي نرجعو داكشي هنايا فوالا. دونك مانتنون جو في كاشي لي دروات ال 1 و ال 2 غادي كاشيهم سون توجور بريزون ولكن سون كاشي. Donc je vais tracer un cercle de centre A et passe par le point B. Donc غادي نمشي بلاصة لي cercle, centre, point. Le cercle de centre un point et passe par un point. Voilà, et le centre de A et passe par B. Voilà, le centre C par défaut كيسميه le cercle C يمكن نغير الاسم ديالو هنايا وعندي هنايا ليكواسيون ديالو. Voilà ليكواسيون ديالو il est de centre A de coordonnées 3 2 على 3 2 وكاين لو ريون ديالو هو راسين دو 8 ليكواسيون ديال لو سيركل هنايا. فوالا. ويمكن لي بطبيعة الحال بنفس الطريقة يمكن لي نغير اللون ديالو مثلا إلى غير ذلك. يمكن نسيليكسيوني أولا. دونك سيليكسيوني ما نساوش باش نسيليكسيوني ان اوبجي خصني ضروري هذه ما تكونش سيليكسيونا ان اوبجي إذا نديرو ايشاب دائما نديرو ايشاب. فوالا نديرو ايشاب هنايا ولا نبقاو على هاد السهم عاد نمشي مثلا إلا بغيت نكليكي على هاد الأوبجي ونغير في لي بروبريتي ديالو. مثلا بغيت مثلا لا كولور ديال هاد لو سيركل هذا نغيرو إلى غير ذلك ولا نمشي بار لي بروبريتي هنايا فوالا نديرو لا كولور مثلا بغيتها خضراء فوالا. فوالا لو سيركل بغيت مثلا نعرف لي كوردوني ديال لانترسيكسيون ديال لو سيركل سي مع لاكس دي زابسيس. مثلا كنلاحظوا هنايا بان لو سيركل سي يكوب لاكس دي زابسيس اون دو بوان. بغيت نعرف لي كوردوني ديالهم فيكفي نمشي لو بوان هنايا نشوف لانترسيكسيون ديال لي دو كود انترسيكسيون ديال لو سيركل سي مع لاكس دي زابسيس. فوالا لي دو بوان سي اي او. C de coordonnées 1, 0 et E de coordonnées 5, 0. Maintenant, nous avons la tangente de le cercle C qui passe par E, les deux tangentes passant par E et C. Les droites, نختار la tangente, les tangentes tangente au cercle C passant par E. Donc la première tangente, ما غاديش نغير لان غادي نخدم بلي طونجونت اذا غادي نخلي لا طونجونت سيليكسيوني وعاد نرسم لا دوزيام طونجونت. اذا لو سيركل باسون بار سي لي دو طونجونت لي زيكواسيون ديال لي دو طونجونت هما هادو. لا طونجونت الاولى هي اكس موان ايكغيك ايكال 5 ولا طونجونت لا دوزيام طونجونت هي موان 2 اكس موان 2 ايكغيك ايكال 1 موان 2. يمكن لي مثلا نغير اذا دائما ندير ايشاب فوالا باش تمشي لي لا سيليكسيون هنايا. مثلا بغيت ندير اللون ديال هذا مثلا ديال هاد لا دروات شي لون اخر نديرو مثلا هاد اللون هذا فوالا. فوالا دونك عندي لي دو طونجونت عندي لي زيكواسيون ديالهم. بغيت نعرف هاد لو بوين دانترسيكسيون لي كوردوني ديالو نفس الشيء نمشي عند دائما عند لانترسيكسيون هنايا انترسيكسيون فوالا ديال هاد لي دو طونجونت يعطيني لو بوين اف. لو بوين اف دو كوردوني 3 موان 2. بغيت نافيشي يكفي نسيليكسيوني اذا توجور ايشاب فوالا ايشاب باش يمكن لي نسيليكسيوني هاد لو بوين ونشوف في لي بروبريتي ديالو باش يمكن لي نافيشي لي كوردوني ديالو هنايا. دونك هنا بالنسبه لا فالور يمكن ولا لو نون اي لا فالور هنايا فوالا لو بوين اف دو كوردوني 3 موان 2. دونك غادي نكاشي هاد لي دو طونجونت دابا غادي نديرهم كاشي. دونك لا بروميير طونجونت لا دوزيام طونجونت فوالا اي لا بروميير فوالا سون كاشي. دونك غادي نحاول الان نرسم واحد لو تريونغل ا بي او. لو تريونغل ا بي او نمشي عند بوليغون لهاد ليكون هذا بوليغون فوالا ونرسم نكليكي على ا
ثم مثلا على بي وعلى او، وخصني نولي لا. فوالا باش يمكن لي نرسم لو تريونغل ا بي او. هادو هما هادو لي زيتيكيت ديال هاد لي تروا كوتي ديال لو تريونغل. هذا سماه او، هذا سماه ا، سماه بي. دونك هنايا في لافونيت دالجبري إليكتيس. هنايا بغيت مثلا نكاشي هاد ليتيكيت، توجور ندير اشاب باش ما يبقاش سيليكسيوني لو بوليغون. نمشي على هاد مثلا لو كوتي ا بي، ندير لو بوتون دروا وندير له هنايا افيشي ليتيكيت نديكوشيها. فوالا مابقاش يبان، باش مابقاش يبانو في لا فيغور. فوالا بغيت مثلا نرسم لو ميليو دو ا بي. لو ميليو دو ا بي نمشي عند لي بوان هنايا، بلاصه لي بوان هنايا ميليو او سونتر. فوالا ميليو او سونتر. دونك جو فو لو ميليو، بغيت الميليو تاع ا و بي. كليكي على ا و بي، هو لو بوان لو ميليو. دونك لو ميليو توجور اشاب باش يمكن لي دابا نحركو. وبغيت نبدلو لو نون ديالو، بغيت نسميه مثلا اي، نسميه اي. فوالا فوالا. إلا لي كوردوني ديالو في لا فونيتر دالجبر هما 4 4 3. بغيت نرسم مثلا لا ميدياتريس تاع ا بي. لا ميدياتريس ديال ا بي إذن هنايا في البلاصه ديال لي دروات لا ميدياتريس دو ا بي. لا ميدياتريس ديال ا بي كيعطيني مباشره في لا فونيتر دالجبر ليكواسيون ديالها موان اكس موان ايكغيك تيغال ا موان 7. دونك كاين واحد الملاحظه بالنسبه للاخوان اللي بغاو يشتغلوا على هذا البرنامج باستعمال اللغه العربيه. انا كنفضل اننا نشتغلوا باللغه الفرنسيه، ولكن اللي بغى يشتغل باللغه العربيه فكيمشي هنا لي بارامتر. هنايا لي بارامتر في هاد هنايا يكليكي هنايا، ويمشي ايضا يكليكي هنا على لي بارامتر هنايا. وهنايا مجموعه ديال اللغات، كاين اللغات بزاف ديال اللغات هنايا كما كتلاحظوا، بزاف ديال اللغات يعني كيدعم بزاف ديال اللغات. نختاروا العربيه المغرب ونخدموا. ولكن كما نقولوا لانكونفينيون ديال اللغه العربيه انه ما غاديش غادي تبقى دائما خصك تسمي مثلا تسميه الف باء الى غير ذلك. حنايا بالنسبه للرياضيات واخا كان نستعملوا اللغه العربيه، ولكن بالنسبه للمصطلحات وبالنسبه مازال كنستعملوا اللغه الفرنسيه. اذا هذه كملاحظه. بالنسبه للحصه المقبله ان شاء الله غادي نحاولوا نكتفيوا بهذا القدر هذا. بالنسبه للحصه المقبله غادي نحاولوا نزيدوا نعرفوا مجموعه ديال الادوات الاخرى اضافه الى هاد لا زون دو سيزي. لا زون دو سيزي سي تري امبورطون، غادي نعرفوا الاهميه ديالها من خلال بعض الامثله، بعض الاوامر. الى ذلك الحين اترككم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.